مكمل في الكتاب بتاع إريك تشيرون، وهنتكلم هنا عن العناصر الأساسية في الشطرنج. في قلب كل تفكير شطرنجي في 3 حاجات مهمة بتحدد قرارات اللعيب ومسار المباراة. أول حاجة هي المادة أو الماتيريال، يعني عدد وقيمة القطع اللي بيمتلكها كل لعيب. كل قطعة ليها قيمة تقريبية بناء على البيدق كوحدة أساس. هيبقى عند البيدق هديله نقطة، عند الحصان هيكون بيساوي 3 نقط يعني يعادل 3 بيادق، والفيل كذلك يعادل 3 بيادق، الرخ بيعادل 5، والوزير أو الكوين بيعادل 9 بيادق. الملك لا يقاس لأن لا يمكن التضحية به، الملك هو قيمته لا نهائية، وإذا وقع في الأسر في الحالة دي الماتش بيخلص، فبالتالي الملك مش بيقيم. بالتأكيد التفوق المادي بيديك أفضلية، بس ده ما بيعتبرش حاسم إلا لو عرفت تستخدمه بشكل صح داخل البوزيشن. بوزيشن يعني إيه؟ بوزيشن ده هو الموقف اللي على الرقعة، بيشير لتوزيعة القطع على الرقعة. القطع بتتحكم في مساحات قد إيه؟ التوترات التكتيكية زي هل في مثلا احتكاك بين القطع ولا لأ؟ قطعة ضعيفة مثلا في موقع قوي ممكن تبقى أحسن من قطعة قوية في موضع أو في موقع أو في بوزيشن ضعيف. طيب هنا البدء بيساوي نقطة، الحصان ب3، الفيل ب3، الرخ ب5، والوزير ب9. الملك لا يقيم، ما ينفعش اقيم الكينج، الملك ملوش تقييم. الحصان بالثلاث بيادق، الفيل بيساوي حصان، القلعة او الرخ بتساوي حصان زائد بدائين، قلعة زائد بيدق بتساوي حصان زائد فيل، الوزير بيساوي قلعة زائد فيل زائد بيدق او بيساوي حصانين زائد فيل، وزير وبيدق بيساوي رخين، الوزير ب9 والبيدق ب1 يبقى 10، والرخ ب5 زائد 5 بيساوي 10. طبعا كل ده كلام نظري، عمليا الوضع ممكن يختلف، ممكن تبقى خسران فرق قطعتين 3 وتكسب، البوزيشن بتاعك افضل طبعا، لكن لما تبقى متفوق على الخصم بمادة طبعا ده مصلحة ليك. تاني حاجة هو التايم أو الوقت أو الزمن أو التيمبو، وهو عدد النقلات اللي أنت بتحتاجها عشان تنفذ فكرة معينة. كل نقلة هتضيعها هتساوي فرصة ضاعت منك، كل نقلة فعالة أنت هتعملها هتقربك إنك تسيطر، تكون معاك أنت المبادرة، وممكن تؤدي كمان للمكسب بشكل أسرع مما تتخيل. أنا مش هتكلم عن التايم أو الزمن أو التيمبو دلوقتي، خلينا نبقى عارفين إن المادة لوحدها مش كفاية للمكسب، والتقييم المادي ده احنا بنستخدمه عشان يعني نقرر هنكسر ولا لا، زي ان انا هضحي مثلا، هل هضحي برخ في فيل مثلا ولا في حصان؟ ده مهم برضه. التفوق المادي مش بيعني حاجه لو ما استخدمناهوش للضغط على ملك الخصم. ممكن يبقى معايا متفوق على الخصم ببدأ ولا ببدائين، وموقف القطع بتاعي على الرقعة سيء، فالخصم افضل مني، فانا مش عارف استخدم التفوق المادي اللي معايا ده في ان انا اعمل ضغط على ملك الخصم، فملهاش لازمه يعني. فلازم ابقى عارف انا بعمل ايه كويس. ممكن لعيب يكون معاه قطع اقل انه يكسب لو كانت قطعه نشيطه ومتمركزه بشكل افضل من الخصم. عشان كده قلت كل الكلام ده نظري، لكن عملي الوضع ممكن يختلف تماما. الشطرنج مش انك بتعد انا معايا بيدق ومعاه بيدق، انا معايا حصان ومعاه حصان، ما بتمشيش كده. انت بتفهم بشكل متكامل علاقه القطع دي مع بعضها، والتايم هنتكلم عنه فيما بعد. القطع ما هي الا ادوات، والوعي بتاعك انت وفهمك بقى للعناصر دي هو اللي بيصنع منها خطه تساعدك على انك تكسب الماتش. خلينا نمسك بوزيشن زي ده ونحاول نفهمه. ده بوزيشن، العنصر الاساسي الثاني على طول هو البوزيشن نفسه، بقى القطع فين بالظبط. كل لحظه من المباراه قطع اللعيبه بتبقى متنطوره كده على البورد، كل قطعه بتاثر في مساحه معينه، يا اما بتسيطر عليها او بتهدد او بتحمي. بعض القطع بتقدر تفرض سيطره واسعه على المساحات طبعا على حسب قدرتها. بعضها بيقدر يهاجم فعالية قوية جدا، بعضها بيدافع عن نقط حرجة، بعضها ملوش أي تأثير
زي مثلا يكون معاك فيل مربعات سودا وبادئ كلها على بادئ سودا، فهو تحول لبادئ ما عادش ليه لازمه. البوزيشن بيتكون من توزيع القطع على البورد، وقدرتها على السيطره على المساحه، وقدرتها على الحركه والمناوره. في البوزيشن ده كمثال توضيحي، الماده متساويه، ده معاه 4 بادئ هنا في جناح الملك، وده تمام مع 4 بادئ، ده معاه بدائين في جناح الوزير، ده معاه بدائين، قلعه قصاد قلعه تمام، وحصان وفيل ضد فيلين تمام. ده ب3 وده ب3 دي 6 وده ب3 وده ب3 دي 6. لكن مش بس الماتيريال ده مهم، اللي يهمنا لما نبص للموقف زي ده ونحاول نفكر بدماغ لاعب شطرنج، احنا بنحاول نفكر، مش بنحاول نفهم ايه الافضل لينا ان نعمله اثناء الدور، بحيث حتى انت لما بتستمتع باللعبه اكتر لما تعمل نقله عن وعي وتجيب نتيجه. انت فعلا هنا بتحس بشعور جميل جدا لما تبقى حاسب ومفكر ومخطط وحاطط خطه، والخطه بتاعتك بتمشي زي ما انت عايز بناء على فهم كويس جدا وتكسب. ده متعه الشطرنج. اتفقنا ان الماتيريال متساوي او الماده متساويه بين اللونين الابيض والاسود. الابيض عنده تفوق واضح جدا. ايه الامثله على التفوق اللي عنده؟ اولا القلعه على عمود سي مفتوح بتسيطر على مربعات حركه جدا في جناح الملك الاسود، زي مربع سي 5 وزي مربع السي 7. طبعا اتفقنا ان ده معسكر الابيض لحد الصف الرابع، وده معسكر الاسود لحد الصف الخامس. فانا كل ما اسيطر اكتر على مساحات في معسكر الخصم بيبقى احسن ليا طبعا بالتاكيد. فزي ما احنا شايفين الرخه عمود مفتوح ومسيطره على السي 5 ومسيطره كمان على السي 7. تاثيره على مربع زي ده مش كبير. ليه؟ لانه محمي بقطعتين. يعني الموضوع باين جدا اهو. مربع بقى زي السي 6 ده مربع مهم، يعتبر بيمثل ساحه صراع حقيقي. الابيض بيهاجموا 3 مرات، بيهاجموا بالبدء وبيهاجموا بالقلعه وبيهاجموا كمان بالفيل. الاسود بيدافع عن البدء ده مره واحده بس. البدء ده هو البدء الوحيد اللي بيدافع عن النقطه دي، بينما الابيض بيهاجم ب3 قطع. لو بصينا على موقف الفيلين داخل، يعني تحس انهم مسيطرين على مربعات ضعيفه داخل بوزيشن الخصم. ده بيخلق ضغط كبير على الاسود لازم ان هو يتعامل معاه. بادئ الابيض المتقدمين دول اللي هو بدأ الاي وبدأ البي موجوده في عمق معسكر الاسود وبتاثر على الصف السادس، يعني بتعمل تقييد في حركه الاسود. بيادق جناح الملك عند الابيض تقدر تقول عامله تقييد لحركه الحصان ده. الحصان ده تحس ان هو مخنوق، ما يقدرش يجي هنا مثلا على مربع زي ده يبقى قاعده اماميه ولا حاجه. البدأ ده مسيطر. فبص انت للبوزيشن وحاول انك تحلله. الحصان ما يقدرش يدخل في عمق الاراضي او المعسكر بتاع الابيض. الخلاصه البوزيشن مش مجرد القطع فين ولا عددها قد ايه، بل هي بتعمل ايه في المكان اللي هي موجوده فيه. قطعه واحده نشيطه افضل من 3 قطع خاملين مش متفاعلين مش نشيطين. السيطره على مربعات الخصم وانك تحرمه من المساحه هي مفاتيح تفوق اي لاعب شطرنج على لاعب تاني. التوازن المادي مهم طبعا، لكن نخلي بالنا من الاختلال اللي بيحصل في البوزيشن. تلاحظ ان الفيل القوي اكتر عند الابيض هو فيل المربعات البيضاء ده. معظم بيادقه هتلاقيها على مربعات سوداء وهو بيمشي على مربعات بيضاء، مفتوح له مساحه، تحس ان هو حر يقدر يتصرف. الفيل كويس يقدر يتحرك بحريه من غير ما البيادق بتاعته تعوق الحركه بتاعته. كمان بيهاجم. والفيل الاسود رغم ان هو يتصنف نظريا يعني كفيل سيء، لكن وضعه في البوزيشن ده مش وحش خالص. عنده حريه حركه كويسه، بيأثر على معسكر اللاعب الاسود، ومتمركز في وضع هجومي، يعني نقدر نقول بيمهد انه يخترق صف الاسود. ده بيعزز موقف الابيض وبيخلي فيه ضغط نوعا ما مستمر. الاسود طبعا عنده اضعافات في المقابل. وضعيه الاسود مش احسن شيء لكذا سبب. البيادق بتاعته تحسها يعني مهدود حيلها كده ومش واخده اي مساحه، مش عامله اي تاثير.
مش متقدمة بشكل كبير، بيقلل من قدرة الأسود على إنه يخلق مساحة أو يهدد. الرخ ده مفيش خطة واضحة نطوره إزاي. مقيد، تحس بوزيشن الأسود مضغوط شوية عن الأبيض. حصانه متحاصر ببيادق الأبيض، ما يقدرش يجي هنا ولا يقدر يجي هنا، ما يقدرش يجي في أي مربع من المربعات دي. فيلو هيضطر إن هو يضيع كذا نقلة عشان يدور على وتر يشتغل عليه، وما بيعملش حاجة على الوتر ده، فهيحتاج ينشطه بشكل ما بحيث إن هو يشغله على وتر أفضل من الوتر ده. فممكن يضطر يضحي بكذا نقله. هو ده الزمن بقى او التايم او التيمبو يعني. جوهر البوزيشن في الصوره دي بيمثل دراسه بسيطه خالص لاساسيات البوزيشن على البورد. الماتيريال متساوي في تفوق موقفي واضح لصالح الابيض، ممكن يبقى كافي لو لاعب قوي جدا ان هو يقدر يحول الماتش ده لمكسب، بشرط ان هو يعرف يستغل بقى الحاجات اللي معاه دي بشكل كويس. عشان في مقوله حلوه قوي للاسكر اتذكر كان بيقول فيها ان اصعب بوزيشن تكسبه هو البوزيشن الكسبان. انك تكسب في بوزيشن كسبان ده في حد ذاته يعني بيبقى صعب، ممكن يبقى البوزيشن بتاعك مكسب وانت مش عارف تكسب. دي اساسيات معروفه لاي لعيب شطرنج. لما تيجي تاخد قرار ما تبصش للوقت اللي انت فيه دلوقتي، بص للي فيما بعد ايه اللي هيحصل. قبل ما تكسر او تعمل نقله حاول تتخيل الوضعيه في دماغك اللي هتنتج بعد التكسير اللي انت هتعمله ولا ايه. هل هتحصل على مساحه؟ هل البوزيشن بتاعك هيبقى احسن؟ هتكسب ماده لو عرفت. لاحظ البوزيشن بتاعك وشوف ازاي تقدر تحسنه. انت شايف نقطه ضعف في وضعيه خصمك تقدر تستغلها. الخلاصه الشطرنج مش بيتلعب على البورد، بيتبني خطوه بخطوه في دماغك. والمفتاح الاول انت واقف فين وهتحط قطعتك الجايه او رجلك الجايه فين. طبعا في كل الحاجات دي هو علم، لان الشطرنج في الاول والاخير هو علم ومعلومات. كل معلوماتك بتزيد كل ما بيديلك افضليه على الخصم بتاعك. مع قليل من التدريب وتشغيل الدماغ الوضع بيبقى اسهل. اتمنى يكون الفيديو كان واضح، وهكمل ترجمه لباقي الكتاب فيما بعد. بالتاكيد دي مش ترجمه حرفيه، انا بحط برضو اللمسه او التاتش بتاعي في الكلام. فشكرا على المشاهده.